يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم إنا أعطيناك الكوثر فصل
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين